بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي مشاهدين قناة الجنرال، أسعد الله صباحكم بكل خير. وطبعا هنشوف مع بعض مشاهدين قناة الجنرال لصيانة الأجهزة المنزلية، غسالة واير بول وعملية التست مود للغسالة الواير بول. طبعا كده الغسالة قافلة معايا اهيت. عشان اعملها التست مود بتاعها هجيبها على درين ديت، اول واحدة على الشمال، واقوم جاي دايس على الزرار اللي عليه علامة الفي ديت اللي هو فوق ده اهوت. الزرار دوت وادوس عليه 4 دعسات، 1 2 3 4. طبعا هي طلعت لي هنا 3 لمبات اللي هم الحمر، دي علامة الحنفية، ده علامة فلتر، ده علامة مفتاح اللي هي علامة الاسبانة. علامة الاسبانة ديت او علامة المفتاح ديت بتقول لي ان هي في عيب في الغسالة، يعني عايزة تصليح. تمام. يبقى تاني دي علامة الحنفية اللي هي ممكن تكون في حاجة في المية، في الهواز بتاعة المية مسكرة اللي هي الخراطيم، المحبس مقفول بتاع المية. ده علامة الفلتر اللي هو بتاع طرد المية اللي هو تحت هنا. تمام. وديت علامة المفتاح الاسبانة ديت او المفتاح دي ان هي عايزة تصليح. دي طبعا في المراحل دي بتمشي معايا مرحلة مرحلة كده. تمام. على تعبئة المية، غسيل، شطف، طرد المية، عملية الاسبان ولا التنشيف اللي هي علامة الدايرة اللي هي الكتيرة ديت. تمام. حاجة عشان برضك عايز امشي المراحل ديت عشان ما اطولش عليكم. بدوس هنا 2 3 4، نقلت معايا اهيت 1 2 3 4. جت هنا عملية الشطف اهيت، جابت كده معايا عملية الشطف، وهتاخد هنا نقلت معايا اهيت كده. بتنقل المراحل بتاعتها تدريجيا واحدة واحدة. تمام. هشوف هي هتعمل معايا ايه. هي في اثناء عملية التست مود ديت لو فيها عيب او فيها شيء في الاجهزة بتاعتها هتديني الايرور هنا. تمام. طبعا ده مش الايرور بتاعها، الايرور بتاعها بتديني F6 F8 F7 لو فيها عيب، لكن هي دلوقتي هتكون شغالة بصورة صحيحة. اهوت كده سرعة العصر اهيت